حرام باش نديروا البحر. راه حنا حفاظ على البيئه، حفاظ على البحر. حنا قانون ماشي كنطلبوا شي حاجة بغيناها ولا يعطيوها لينا، لا. ال titre ديالنا فيه جميع الانواع ديال الحوت. حنا ما كنجروش، حنا في c'est un barque seineur. حنا كنربطوا واحد من 1920 حتى 1975، كنربطوا 6 شهور وكنخرجوا 6 شهور. حنا كنخرجوا غير الا كان البحر calme. دابا كتكون المسلاح شوف، حنا كنربطوا كنخرجوا ايام في الشهر، ما كنخرجوا حتى كتكون الحصيرة ديال البحر. كنخرجوا الرايس كاين في الجلابه شوية وكاين البلاغي وكيطلع الكرسي في راس البر، الا بان ليه شجرة فوق الماء كيقول لك ليسو كيطلع على الله. ولكن ماشي كالي ونقتلوا نلوحو، هذا عيب وعار صاحبي. هذا اللوبي ديال ال palangrier ضغط عليها، وال palangrier عنده الحق يدير الفنا ولا كاين. حنا راه كاين كذا غير على الصباغه. اي بلاغي احمر. لا حنا ماشي، حنا مع الرواج الصباغه احمر، عندنا الرواج الجلابه والبلاغي والبلاغي. حاليا حنا خصنا نتطرق اللي كاين دابا حاليا. حنا عندنا الكرسي، اي barque هنا شتي عندك في البروا كيصد الكرسي. كاين اللي عنده السولدا كتماركي ليه الحموريه، ولكن ما عارف واش تكون بينه ولا تسديد ولا حتى شي حاجة. اللي كيعرف هو اللي فوق. كاين النقطة الثانية، انا كاع ما قلنا هاد مرسى Maroc، حنا احتراما كيدونا واحترام مرسى Maroc، ولكن كاين اللوبي كيدخل على 12 ديال الليل حتى الصباح كيشارجي لا نكوسي تاكسي اش marché، خصو marché السبادو بالعصر marché جميع الانواع ديال الحوت ومع ديال حنا كنديو لها الباريخات، كنديو لها البانيات الصغار كنديو لها. واللي جا كيقولهم هنا الباركو ديال من ديال الماء ما يعطي حوته. هاد البوبريه كيفرقوا، عطوا سطاتو الباركو في النهار فرقوها البوبريه. هادو اللي جا عند الباركو ديال الملك ما كيدير البركوات. هذا c'est اللوبي اللي ضغط على هاد المرسى شرعها شرعها. حنا عيب وعار، حنا عيب وعار، حنا عيب وعار. حنا ماشي ضد الفلاجي، ماشي. حنا اليوم بغينا غير الحقوق ديالنا اللي عندنا. ثم دابا المشكل مع ال RSW؟ لا ال RSW ما حتى شي مشكل. ال RSW خدامين القانون ديالهم وخدامين.